ما نعرفش هذا كلشي خاوي. واه خير واه. نتايا فاهم. واه. قاري كلشي تفهم كلشي ال dossier كلشي نعرف. فهمتي la mairie. واه تما تاع بيرجير. واه. اصحاب الخير بزاف. واه. ايوا كلشي هذا كلشي على ما كلشي زعما. هذا. واه بدراهم. يوه. قال لك معليش فيه، قال لك نغبنت ابي. قال لك نغبنت بغيت قدام لا نبغي نتحقق هذا المسجد ونشوفه. قال لك الى هذا هو كلشي شي حاجة راهي برا، حاجة تاع وروك عطاهم يخرجوا لك بالدراهم. وكي ندير قال لك في هذا الازمة اللي راهي تاع الوقت هذه تاع عندنا ما نديرو خير. قال لك يدوه لنا باطل. باغيين يقسموه باغيين. الحمد لله. الحمد لله. شحال من عمري باغي طيب في 10 سنين ويبقى طيب على.